بسم الله. السلام عليكم عزيزتي المشاهده، مرحبا بمدينة جديده. البحر قدامك من هنا، من النص ديال السطح ديالك بوحدك. عندي لك اليوم هذا العرض ديال الشقة فيها الدعم، عندك 120 mètre carré، طابق ثاني، دروج بوحدك من التحت حتى الفوق حتى السطح ديالك. ومن هنا كتشوفي وكتمتعي بهذا المنظر الجميل ديال البحر. على بركة الله غنهبطوا نشوفوا هذه الشقة الجميلة جدا، مصلوحه مزيان ما شاء الله. الطابق الثاني عندك دروج بوحدك، المساحة 120 mètre carré. من الباب لتحت كطلعي في الدروج الخاصين بك، بابك بوحدك، كتدخلي لهاد الطابق الثاني ما شاء الله. الباب هي هادي، دار متيسعه وعندك ثلاثة الواجهات والموقع استراتيجي، 2 دقائق فقط على البحر. عندك الصالون على الجهة اليمنى، وعندك الصالون الثاني الجهة اليسرى. قلت لك ثلاثة الواجهات مشمشه ما شاء الله. عندك هنا مريح الوسط، الصلاح ما عندي ما نقول. عندك la salle de bain الاولى، عندنا ال chambre الاولى parentale à gauche. كلشي بيوت ما شاء الله داخله ليهم الشمس بال fenêtres ديالهم. هاد ال chambre parentale عزيزتي المشاهدة، عزيزي المشاهد، ب la salle de bain privée. عندك dressing ما شاء الله، وعندك chambre. ندوزو نكملو التتمة. la deuxième chambre هي هادي بالبلاكار. نمرو troisième chambre. اذا 3 chambres، 2 salons، 2 salles de bain. عندنا la cuisine هي هادي avec un petit balcon. عندك في هاد الشقة هادي sans vis-à-vis، ما عندكش vis-à-vis devant vous. وال bon placement ديال هاد deuxième étage 120 mètre carré. اذا القيمة المالية ديال هاد الشقة هادي عزيزتي المشاهدة هو 107، قابله شيئا ما للتفاوض. تواصلوا معي على الرقم ديالي 06 53 07 04 90. الى اللقاء والسلام عليكم.